عليكم خوت، سمعوا هاد l'Algérien الجزائري حر، هاد السيد هذا كيهضر بالمعقول. وعامل فقير، نحن نعرفوا خير منهم. والله غير ça fait un grand plaisir كي راني عايش فقير. الحمد لله. والله العظيم نعرف الدراهم، نعرف الدنيا. كاين بزاف كيما كنا في المسجد، قال لك نديرو compte نعاونوه ولا يمولوا هذا الخطرات. يا ودي ما تعاونوش، اللي يحب يعاونني يكون مؤمن، يصلي الفجر، يدعي لي رب العالمين يخفف عليا مثلا. انت محتاج للدواء ولا محتاج للعملية الجراحية؟ باش نستعرض برك. والله ماني محتاج. انت زعما كان تاعك زعما فيا هذا المرض راه فيك فيا، واش نحتاج انايا؟ احنا في الواقع احنا نموتوا نتحسن. عندي الكولون، والكولون هذا ما عندوش دواء، ما يستحقش، ما يحتاج عملية. الكولون هذا دوك هكذا كيما نهضر معاك ترى شغل تريسيتي. كي نشوف الباطن عندي côlon nerveux viscéromontant، كي نشوف هكذا الباطن ننظر وانا الباطن يوميا راني نشوف. الكولون يزيد من هاد العفايس. لازم ندير ريجيم، ما نقدرش، راني برا ما نقدرش ندير ريجيم، ما نقدرش ندير كذا، ولكن الدعاء مليح. الناس اللي يحب يعاوني يعاوني بالدعاء. انا الدراهم ما عندي ما ندير. عاود ندعو ربي يشافي جميع المؤمنين ان شاء الله. ما تجيب لي الروج ولا تجيب لي الهامر ولا ليموزين، ما عندي ما ندير بهم. انا بكري جدودي الحمد لله زدنا في الخير، جدودي انا في فالحه وكانت راه تاع جدودي مسميه بالامازيغيه بالاصل تاعي، وجدودي انا كانوا اغنى ناس في المنطقة. الله يبارك. كانوا هما famille، la famille غبريني، غبريني تعرفوا؟ ما نعرفهمش أنا. غبريني la pompe à essence تاع l'Algérie وتاع 15 غبريني معروفين. الله يبارك. فهمني، ومرسلي واوشيش وهادو عندنا حنا هما المركز. الله يبارك. بوزارتي تاع بوسماعيل، بلواز، مرزي، هادو c'est des familles. ملزين. مرزي. ملزين يا اخي، ماشي اللي كان حاكم في الديفا، ماشي اللي راهو في السجن هذا ولا عائلته؟ famille مرزي، حنا قلنا la famille مرزي. المرزين في المنطقة، la famille سمان، la famille. هما ما نذكروش la famille هذا، ما يحبوش. لا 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 لا، يحبوا c'est des familles معروفين، عندهم تراث. عندهم تاريخ وعندهم. لا، شوفوا مثلا كي نسمع الاغنية تاع الحاج محمد العنقى الله يرحمه، تاع سبحان الله يلطف ولا يمتلك علم، كان بزاف ما يعرفوش المعنى. كاين شي ناس نصحهم يقولوا خافي الاغنية تاع الشيخ تومي، والشيخ تومي هو اصلا من شرشال، كان في الزراعية عندهم املاك، هضروا الثورة الزراعية داو الناس الاملاك، والاملاك شو داوهم ودارهم بيطون. بالسبعينات الناس تجري الزراعة استرجاع الاراضي ومن هكذا ما كان والو، لو كان خلاو التراب لمواليهم بلا شك. الفلاحة برك. والدراهم تاع يعني النظام تاع البلاد، كون كان نظام فيدرالي 1800 مليار، كون كانت مقسوم على 48 ولاية كانت ما تسرقش. فهمت؟ هذا احدنا او كرهنا، يجي نهار اللي الشعب هذا يطالب نظام فيدرالي، يدار نظام فيدرالي باش 48 ولاية كل واحد يدي حقه، وكل ولاية مثلا تكري الخدمة. لا، هذوك اللي يقول لك شركات مصنع، شنو شركات مصنع؟ شركات اللي كانوا مغلوقين عاودوا نفتحوهم، ما نفتحوهمش في العاصمة، نفتحوهم في الولايات واحدة اخرى. خرجوا شوية الناس. ها كيفاش الناس ما كانش ترى تاع الفلاحة. خرجوا الضغط على العاصمة. ورجع الارض المالية هذه داهم اللي داهم النظام الشيوعي، والنظام الشيوعي هو اللي راه داير المشاكل هذو، والروس هو اللي داير لهم. درك actuellement كاين بزاف حاسبين هادو رقم واحد الجزائر هو فرنسا، لا، فرنسا تجي في المرتبة الثالثة، رقم واحد هو الروس. الثاني. الثاني la Chine، باش من بعد باش يجي الاخر. هما دوك la Chine هما رايحين يدوا ال port تاع شرشال، يخدموه هما ويدوه هما. صراحة حابس، لا لا. رايحين هذوك يقولوا هما راهم يجي يشطحوا بلا محارم وحبوا يدوا. او الوزير. قال كنديروا وزارة المناجم وحدها باش تدوم ثاني la Chine، يعني كيما وزارة المدن وزارة الماء باش تدهم السيارة تاع فرنسا. صح، علاش ما يجيبولناش كي ولا ما يجيبوش وين يجي. كي ولات هكذا importer لنا وزير ورئيس من الخارج وخلاص، علاش يخلوا البوارير هذا؟ وانا انت كاش رئيس اصله جزائري في لا لا، importer direct، جيبوا ديك machine. importer يبعثوهم envoyé المبعوث يعني الرسمي تاع الشيوعيين على بوخروبه مسلم. جزائري. هذا جزائري مسلم. الله اعلم. لا لا، ماشي الله اعلم. انا ما نعرفش تاريخ. شنو عمره كان مسلم، كان يحارب الاسلام. هو جمال عبد الناصر القذافي كذا اللي سلك منهم في l'Afrique حتى مصر، هذا لا الله يرحمهم على كل حال. هذا جمال عبد الناصر ونائب الرئيس كما حبوا يديروا هذو مبارك وكذا، هذو المروك برك اللي يسلك. علاش هذو كاع شيوعيين يكريتيكوا المروك ما يحبوهاش؟ على خاطر حبوا يدوا الصحراء الغربية يدوها الروس. donc يقولوا لك انت تاع المخزن. اسمع اخويا. يهضر على المروكي، يهضر الحقيقة هكذا في المروكي، يقول لك انت راك خالص. انا مرة يقولوا لي انت مروكي وانت. اسمع اخويا، اسمع اسمع اش يقول لي. تاع المروك هذه. استنقاذ بالتاريخ. انا وشوف امازيغ. امازيغيه محض، واللي حب نروحوا l'ONU نشارعوا، وهذه جاية لهذيك السما باش نشارعوا شكون اصلي شكون ماشي اصلي. جاية انا كانت ايوا الله خليو كل حاجة تجيب وقتها. وذلك المراركه هما جزء من بكري كانت العاصمة شفشاون، المروك، تونس، ليبيا، موريتانيا. المروك ما حبش يدخل في المنظمة تاع الروس، تاع المرتزقه، دخل مع جماعة الامريكان واللي هما والترك وكذا، جماعة اللي راهم الاخرى سميها اللي راهم يصنعوا طوموبيلات la Corée، جماعة اللي مالوا كاع الامريكان كاع راهم لاباس عليهم، واللي مالوا المرتزقة راهم الشر ياكل فيهم والمشاكل. الحسن الثاني عمره لا ربح العيب الدولة، وعمره لا عنده المشاكل في بلاده، اكثر ما عندوش مشاكل. نسمع. يوسخهم يقول لك هذا حتى مشاكل. بصح انا شفت شوية les الله ينصر سيدنا ويرحم الحسن الثاني، اللهم انصر سيدنا محمد السادس. الشعب نفس المشاكل الشعب تاع، شوف احنا عليه الصلاة والسلام، احنا عندنا التفرقة بابيون تاع قبيلي عربي، هذا قبيلي هذا عربي زوافي، وما عندهم الشمال مع الجنوب، بالك من الجنوب والجنوب يحرشوهم، بالك من الشمال بالك يديروا العداوة. المرتزقة مع الحسن الثاني والله ما يديروا حاجة. الحسن الثاني كيما الامريكان حبوا يدوا الصحراء الغربية، غير الخير كل واحد يدنا ليها. اخي عندهم كل المنظمات في الدنيا كاع تكلمت عليها، كاين عباد حتى منهم مرتزقة يضربوا يقول لك انا مع الصحراء الغربية، روح نداوي الروس تاعك ورشيد تاعك وفرنسا تاعك، هادو الحلفاء تاعك، روح ديهم انت الصحراء الغربية وقول لي تمشي للصحراء الغربية، parce que كاين المعلم الكبير الملك. خليهمش. الحمد لله، الله يرحمك الحسن الثاني وانصر سيدنا محمد السادس. الامارات قطر. محمد السادس. الملكة. عاش محمد السادس.